مرحبا بكم مشاهدينا في حلقه جديده في بنة تيفي. معكم شيف مريم. الحلقه تاع اليوم راح نديرو لا ديكوراسيون تاع ان غاتو اي دي كاب كيك اون فورم دو مونستر. دونك سي ان غاتو دانيفرسير بور انفون. عندي هنا ان غاتو تو بري. الوغ درنا في الحلقات اللي فاتوا دي روسيت دو غاتو. ديروا اللي عجبكم وجدوه. هنا غلفتو بلا كريم او بور. عندي تاني دي كاب كيك. راح ندير دي كاب كيك. دونك لازمكم دي غاتو هكايا ودي كوكيز. دي كوكيز بيان سور تشروهم ولا توجدوهم. عندي لا كريم او بور لونتها 3 كولور ديفيرونت. انا خيرت لو بلو لورانجي لو فير، مي ديروا نيمبورط كال كولور تحبوا. عندي تاني لا بات ا سكر بور فير لي زيو تاع لي مونستر. عندي بيضه وكحله اي دي دوي. دونك لا ديكوراسيون راح نديروها بلا دوي. نبدا بلا ديكوراسيون تاع لو مونستر الكبير، لو غاتو الكبير. الحاجه الاولى ندير له عينين. دونك هنا عندي كميه صغيره تاع باتا سكر، مي بون انا خيرت نديرها بلا باتا سكر، مي تقدروا ديروها بلا كريم. دونك لا باتا سكر توجور قبل ما تخدموا بها فو لا مالاكسي هكذايا. عندي هنايا شويه مايزينا، فوالا. ناخذ ان امبورط بياس قيس العينين. دونك قيسوا لا تاي اللي تحبوها تاع العينين. ندير زوج ويدو. دونك هذا بور لو مونستر الكبير. اي بور صغار ندير لهم عينين صغار. دونك توجور مالاكس ناخذ هكايا وندور. نبدا تلصق لكم. ديروا يدكم شويه مايزينا. مايزينا واللي ما يحملش مايزينا سكر غلاس. تقدروا ديروهم كاع دو لا تاي كيف كيف ولا ديروا ديفيرون تاي. توت فاصون سي دي مونستر. الوغ كيما درتوها تجي. فوالا. دونك نكتفي بهاد الكميه. اذا خصوني نزيد لا باتا سكر توجور فو لا كونسيرفي في داخل بابي فيلم، ما تخلوهاش على ليبر تيبس. دونك ناخذ الكحله برون بتي مورسو. نلصق هنايا وحده لا دوزيام. هادوما ندير لهم مقاطي صغار نلصقوهم هكذا. دونك فريمون لا تاي كيما جات كلات كوم دي باسكو سي دي مونستر. دونك خليهم دو كوتي. جو نيتوا ونكمل. دوكا نبدا لا ديكوراسيون بلا بوش. باش تسهل عليا الخدمه نجبد هاد لاسيات لي تدور ونحط لو غاتو فوقها. نجيب ندوج هاديه تكون مدوره وفيها تقابي صغار. نعمرها بلا كريم او بور زرقاء.
ما نعمرش لا كونتيتي كامل باش تجيني سهله الخدمه. نعمرو فور اي ميزور، كي تخلص نزيد نعمر، كي تخلص نزيد نعمر، انسي سويت. دوكا نجيب شويه لا باتا سكر كحله باش ندير فمو. ونحطوها هكا. دونك لا فورم هنا ما تهمكمش باسكو ماشي هذه هي. نجيب موس ونرسم لا فورم هكذا. دوكا بلا دوي هاديه، شوفوا لا فورم تاعها كيفاش تجي، يخرجوا شغل خيوط. نبدا نواسي هاك. À chaque fois, il faut nettoyer la poche, la douche. Donc de préférence, نجيب un papier قدامي ونمسح به. نحطو قدامي à chaque fois نمسح. دونك تواسو كاع لو تور وتزيدو تواسو من الفوق هكذا. دوكا انا نكمل نواسي كاع لو تور تاع لو غاتو بنفس الطريقه ونتلاقاو بعد الفاصل. عوده اليكم مشاهدينا. انا نكمل درت بلا دوي. دوكا نحط له العينين. دونك العينين هكذا. نجيب بابي، نجيب لي كوكيز. هذا كوكي مونستر دونك ياكل لي كوكيز. نقسمو وحده على زوج بهذه الطريقه. نديرو لها شويه برك باش تلصق. ونحطوها هكا. تقدروا تاني تحطوا تاع هكايا. دونك هذا سكي كونسيرن لو مونستر الكبير. هنا نفس الطريقه درت كيما درت هنا، درت لها دومه. دونك ندير له عينين قصتها بالشوكولا. دونك نمسح يدي. كي تخدموا بلا باتا سكر بيضه لازم يدين يكونوا مقيين. دونك نجيب وحده باغي ندير له كوكيز طرف صغيور.
دوكا نوريكم طريقه واحده اخرى، ديمونستر واحد اخرين. عندي هنايا لابوش هذه مدوره، ندير لها لا كريم او بور اورانج ولا نيمبورط كال كولور تحبوها. نخرج كاع الهواء، نجيب ان غاتو وندير هكا. هذا ندير له بزاف العينين. هكذا. نزيد الطريقه الثالثه، عندي لا دوش هاديه، لا دوي هادي، ندير لها كريم او بور فيرت. ناخذ ان غاتو وندير تو سامبلومون هكذا. باغي ندير له عينين. هذه اللي قستها بالشيكولا، دونك نخدم واحده اخرى خير. نجيب شويه باطا سكر بيضه، نبلاطيها وندير لها شويه الكحل هكذا. باغي ندير له كوكيز. هادو عباره عن افكار برك باش ديروا دي مونستر، ابخي نتوما تتفنوا. انا نكمل نقي لو بلان دو طرافاي تاعي ونتلاقاو ان شاء الله في صحن التقديم. وهذا مشاهدينا نكونوا كملنا الحلقه تاع اليوم. دونك سي جوست اون ايدي سامبل بور لانيفرسير تاع ولادكم ولا خاوتكم. جيسبر تعجبكم وجيسبر تسيوها، ونتلاقاو في حلقه جديده ان شاء الله. سلام.